السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين يا أحلى وأروع متتبعين؟ بخير، لاباس عليكم؟ أحوالكم طيبة؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال. وأكيد ما يحلى كلامنا إلا بذكر الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. كما كتشوفوا معايا كاينين هنايا ورايا القليبات. علاش كاينين؟ اولا باش نعبر لكم على حبي لكم يا احلى واروع عائله، وثاني حاجه انا كنوجد واحد المناسبه اللي ان شاء الله غادي نشاركها معكم في واحد الفيديو، وبما انني لصقتهم فضلت انهم يكونوا في الخلفيه ديال الفيديو ديال اليوم ان شاء الله. دائما وفي اطار القصص اللي كنجيب لكم دائما، القصص اللي هي واقعيه وحقيقيه ومن صلب المجتمع. اليوم ان شاء الله غادي نحكي لكم واحد القصه اللي هي واقعيه 100% بلا زياده بلا نقصان. غادي نحكيها لكم بطريقتي البسيطه وتنتمنى تعجبكم ان شاء الله. وقبل ما ندوز الفيديو ديالي والقصه اللي غادي نحكي لكم، بغيت نذكركم انه ما تنساوش اللايف اللي عندي في العشيه ان شاء الله. درت واحد الاستفتاء على جوج مواضيع باش تختاروا موضوع ان شاء الله، والموضوع اللي غادي يكون عليه الاستفتاء اكثر هو اللي غادي ندير في العشيه. اذا ما تنساوش في 9 ديال العشيه ان شاء الله تكونوا حاضرين بتفاعلكم وبالمشاركه ديالكم اللي اكيد غادي تغني هذا اللايف. القصه ديالنا ديال اليوم اكيد كما العاده فيها عبره وفيها موعظه وعندها معنى. ما غاديش نطول عليكم، غادي ندوزو مباشره للقصه ديالنا. القصه ديالنا ديال اليوم ديال واحد الشابه. قبل ما ندوزو لفتره الشباب ضروري غادي نرجعوا للطفوله ديالها والصغر ديالها، وبالضبط نهار الولاده ديالها اللي كان معاه واحد الحدث مؤلم جدا. هو نهار تزادت ماتت الام ديالها بسبب نزيف وقع عليها مسكينه، بما انها كتعيش في الباديه وكما كنقولوا ما بطروش بها. ولدات البنيه مسكينه وتوفات، وخلات البنيه الحيمه لباها وكيعيشوا في الباديه مساكن، والاب عنده وليدات اخرين عنده مسؤوليات اخرين. فالبنيه صغيره خلاتها لي صغيره، كيفاش غادي ترضع، كيفاش غادي تبدل حوايجها، كيفاش يعني راكم عارفين الزياده كيكون خاصها الام ديالها وخاصها المقابله. المهم ان هذا السيد هذا كان مسكين مغلوب على امره وكان ما فحالوش، وراكم عارفين فلاح كيخرج يخدم مسكين على برا ويجي، وخوتها صغار يعني ما يمكنش يقابلوها، فكان تيخليها حاطها تماك في واحد البليصه كيفرش ليها وكيحطها مسكينه، وكتبقى تما في هذيك البلاصه. لا جاعت ما كاين اللي يوكلها، تيدبان مسكينه كيقجقج عليها. حاشاكم الا دارت شي حاجه في الكوش ديالها، اش من الكوش يعني ما كانش دير الكوش كاع، كاين شويه العفن، كاين شويه ديال ما كاينش المقابله، زعما خلاصه القول ما كاينش اللي قابلها. فكانت البنيه كتعاني مسكينه وهي الحيمه طريه ما كاينش اللي قابلها. واحد النهار من الايام كانت واحد السيده تما من اعيان الباديه، من اعيان القبيله تماك، كتجي تشوف هذاك السيد في سبيل الله، كتنوب عليه، كتعطيه شي حاجه في سبيل الله. جات واحد النهار لقات البنيه في واحد الحاله مزريه، لقات البنيه مسخه خانزه فيها فوق منها الدبان وكتغوت وفيها الجوع. هزتها مسكينه، عطاتها شي حاجه، وكلاتها شي حاجه ولا رضعاتها. صابت البنت في ديك الحاله، عيطات على باها، قالت لي حشومه على هادشي اللي كدير. قال لها ودي رانا ما قدرت، انا غير راجل وخدام على برا وما عنديش كي ندير ليها، ما عرفت كي غندير لهاد البنيه، ما سخيتش بها. قالت ليه تقدر تعطيها ليا انا نتكلف بها نربيها؟ قال لها خذيها، بما انها كتسكن حداه في الباديه تما وغادي تهلا فيها. قال لها ما كاين حتى شي مشكل. داتها السيده لعندها للدار، قابلتها، نقاتها، نظفاتها، بدات كتعطيها تاكل. البنيه بدات مسكينه كتكبر شي شويه، ولات كتاكل، كترفس لها خبيز في شي حاجه كتعطي. المهم قابلاها بحال بنيتها في سبيل الله، بغات الاجر. المهم استمر الحال على ما هو عليه. ديك السيده دارت غير الخير، ولكن المشكل ان هذيك البنيه بدات تتكبر، ولات عندها تقريبا شي 5 سنين هكاك، 5 سنين ونص. الزوج ديال هذيك السيده كان تيعطيها، تيقول لها خرجي سرحي البقره. كتخرج مسكينه تقابل واحد البقره وكتجلس في الشمس، ما فاهماش ما معنى الشمس، اش غدير ليها الشمس، وكتجلس مسكينه مقابله ديك البقره النهار كامل، تاكل ولا ما تاكلش، تتبقى مقابلاها مسكينه والشمس كتدوخ ليها في الراس. السيده كانت دارت الاجر، حسات براسها ان الاجر ديالها غادي يمشي، فاتصلت بالاخت ديالها. الاخت ديالها كاينه في المدينه، اتصلت بها قالت لها واش تبغي ديري واحد الاجر، عندك وليدات وغادي نزيدك واحد البنيه عندها 5 سنين ولا 6 سنين، ديري فيها واحد الاجر، راه بقات فيا، راه وقع ليها وقع ليها. وعاودت لها القصه وقالت لها الخايب في الامر انني انا جبتها باش ندير الاجر، غنصدق دايره الذنوب، والبنيه كتخرج الشمس وديك الشمس كتدوخها، شي نهار تموت في الخلا. اشنو رايك واش تجي تاخديها؟ هذيك السيده حتى هي معروف عليها انها كدير الخير، فايته مربيه بنيه اخرى، وقالت لها مرحبا بها نربيها وسط وليداتي، ما عندي حتى مشكل، بما انه الحمد لله الحاله مستوره وفين ما تحطات ايدي تحطوا 10.
فقالت لها واخا جيبيها ليا. ايوا شدات الكار السيده وهزات البنيه وجابتها للدار، دخلاتها عندها. المهم البنيه مسكينه بداك الجهد ديال الشمس ولا هذا بحال ولات مستوها، بحال ما كتفهمش، بحال كتمتم في الهضره. المهم ما دازش عليها قليل مسكينه. صافي هي هذيك جابتها للسيده لاختها، شداتها عندها. اول حاجه فرحوا بها وليدات هذيك السيده الاخرى، فرحوا بها بنيتها صغيره هي، يعني اصغر بنت فيهم كانت ديك الساعه عندها شي 16 عام. فجات البنيه عندها 5 سنين، فرحات بها، داتها غسلات ليها، حكات ليها رجليها، راكم عارفين وليدات الباديه وسيرتو هي مسكينه كانت تخرج للخلا، غسلات ليها رجيلاتها، فرحات بها الامور. دخلوها للمدرسه ملي وصلت 7 سنين ولا 6 سنين ونص. المهم دخلوها للمدرسه تقرا. المهم كانوا عندها عراقيل كثيره في قرايتها، فكانت كما قلت لكم كتنسى كتسهى بزاف ديال الحوايج، ولكن مع ذلك بقاو غاديين معاها حتى وصلت تقريبا الخامس اظن. صافي من بعد ما قدرتش تكمل، خرجت من القرايه. يعني القرايه ما عطاتش فيها نهائيا. خرجت من القرايه بقات في الدار، ولكن كانت تتعيش اميره. تصوروا لدرجه ان هذيك المراه اللي رباتها كانت تتفضلها على ولادها. ما كاينش اللي يجي يقول لها فلانه دارت تقول ليه كذبتي. ما كانتش كتبغي فيها اي حاجه خايبه، اللي قاسها ولا عيرها ولا ضربها كتخاصم معاه. المهم كانت دايره عليها واحد الحب ديال كما تيقولوا اليتيم. راه قالها الرسول صلى الله عليه وسلم انا وكافي اليتيم كهذين في الجنه. فمسكينه كانت تدير معها الخير وتشري ليها الحوايج، يعني كانت ما كتفضلش عليها بناتها ولا ولادها، كانت حتى هي عندها بلاصتها وعندها النصيب ديالها. المهم عاشت معاهم هذيك البنيه، كبرات معاهم، ولات تبارك الله عزبه، كبرات ولات عندها تقريبا 22 سنه. غادي يجي واحد النهار هذيك البنت بدات كتغير تعاملها، تصرفاتها. البنت جاتها المراهقه قاصحه شي شويه، بداو كيلمسوا فيها شي حويجات ماشي هما هادوك. ما علينا. المهم استمرت الامور، ولات كتخرج شي مرات وكتغبر ما كيعرفوهاش فين مشات. ملي كتجي راه كنت هنا راه كنت هنا. وكما قلت لكم السيده بما انها عزيزه عليها كانت تثق بها ثقه عمياء. حتى لواحد النهار مع الصباح بكري حاشاكم تيدوزوا البلديه باش يجمعوا الزبل وداكشي، الام المتكفله سمعات انه دايز الكاميو ديال البلديه. حلات الباب كما العاده البنت، بما انها بقات غير هي وياها في الدار، كلشي الوليدات كبروا، كل واحد فين مشى، اللي تزوج اللي خدم اللي، بقات غير هي وياها في الدار. سمعات الصوت ديال ديك الكلاكسون، تحل الباب، خرجت البنت، خرجت حاشاكم قمامه الزبل وتعطلات شي شويه. من بعد المهم الام ديالها مني كتفيق الفجر وكتبقى على بال، تتبقى راده البال شويه، رجعات تتسمع الام ان الباب عاود تحل، دخلات واحد شويه، من بعد الباب تاني تحل مره اخرى وتسد وما بقاتش رجعات. المهم حسات هي بشي حاجه، مشات تتقلب تتسول تتعيط، ما جاوبها حد. سبحان الله حس ليها قلبها، مشات للبلاكار ديالها حلاتو، تتلقى البلاكار خاوي فيه حتى شي حاجه ديال الحوايج. جمعات حوايجها وهزاتهم. غادي تقولوا لي غير لحقات وهزات حوايجها ومشات، غادي نقول لكم لا، داكشي كان مدروس من قبل. وهذا الشيء اللي عرفت الام من بعد، عرفت انه كان شي حد وراء التحريض ديالها. فهزات حوايجها ومشات، ما عرفتش فين. السيده مسكينه من الحرقه ديالها مشات عند البوليس، قالت لهم عافاكم راه واحد البنت راه مشات ليا. وهذه قال لها شحال في عمرها؟ قالت لي 22 سنه. قال لها سيره الحاجه في حالتك، السيده راه ماشي قاصر، ما يمكنش نقلبوا عليها، مشات بخاطرها. صافي جات الام مسكينه وجاو عندها الجيران، وما نقول لكمش الجنازه في الدار، البنت فين مشات مالها ياك ما. المهم اللي كانت متاكده منه مشات تحت تاثير تحراش ولا تحت تاثير شي حد غواها وبكات مسكينه. وجاو الناس وساوها. عرفتوا شحال من 6 سنين حتى 22 سنه، شوفوا شحال من سنه كانت معاه. المهم دازت الايام، عاد بداو الناس كيقولوا ليها راه شفناها واحد النهار في مدينه اخرى، مع ان السيده ما فراساش ان بنتها كانت تسافر لشي بلاصه اخرى. قالوا ليها الناس راه شفناها انها كتمشي لعند واحد السيده، كانت تقول ليها علاش جالسه مع ديك السيده في الدار، اجي تمشي تخدمي في كازا ولا تخدمي في شي بلاصه راك تجيبي الفلوس. مع ان مسكينه ديك المراه شاريه ليها الدبيليج ديال الذهب، شاريه ليها السنيسله ديال الذهب طوينكات، فرحانه بها، مخيطه ليها التكاشط، مخيطه ليها، يعني كما قلت لكم زعما بكل امانه وكل صدق انها كانت تتعامل معها احسن من اولادها ولاد كرشها. من بعد دازت الايام وشاءت الظروف انها تجيها الخبر ان البنت فعلا تعرفت على واحد الولد، عرفتها عليه واحد السيده اللي كانت جارت هاد المراه هادي وما عرفتهاش لحد الساعه، وداتها ومشات معاه. والمشكل انهم ضحكوا عليها، خداو ليها ذهبها، خداو ليها فلوسها اللي كانت جامعه، خداو ليها كل شيء. فلقات راسها بوحدها في واحد المدينه اخرى غريبه فيها. مشات خدمات مسكينه في القهاوي، دردفات، ضربات تماره، وما بقاش عندها الوجه باش ترجع عند الام ديالها.
شنو دارت هنا؟ تعرفت على واحد السيد اللي تا هو مسكين على قد الحال، ما فحالوش، ما عندوش. مشات عند الوالد ديالها، رجعت عنده للباديه، قالت لي عطيني الوراق راه بغيت نتزوج. باها ما عجبوش الراجل ولا ما عجبوش الوضع ككل. قالت لي دابا انا ما جاياش نتشاور معاك، جايه غير ناخذ ورقيه. خدات ورقها مسكينه ومشات لعندو، تزوجات بهذاك السيد. داها الاقاليم الجنوبيه، ما عرفتش ورزازات رشيديه شي بلاصه هكا، تتعيش في الباديه عاوتاني تماك. حملات منه مسكينه. الغريب في الامر وغتستغربوا سبحان الله العظيم، التاريخ سيعيد نفسه. غادي نقول لكم النهايه اللي ما غاديش توقعوها، انها ولدات بنفس الطريقه اللي توفات بها امها، توفات بها حتى هي، ماتت اثناء الولاده وخلات البيبي ديالها. هنا غادي نوقف لكم القصه، لان اشنو وقع للبيبي ديالها ما عرفتش القصه مازال. اللي عرفت انه توفات وخلات البيبي ديالها. هنا هاد القصه انا ماشي قلتها لكم باش تألموا، ولكن ناخذوا العبره ان الانسان رضى بداكشي اللي قسم ليه الله. فلو انها بقات مع ديك السيده وعاشت معاها، كونوا اكيدين كان غادي يجيها ولد الحلال اللي غادي تزوجها وبالشان والمرشان. ولكن للاسف حنا ما نقولوش كون من الشيطان. المعنى والعبره اللي غادي ناخذوها اليوم من هذه القصه هو ان الانسان يرضى بداكشي اللي عطاه الله، ويقول دائما لعل فيه خيرا. قدر الله وما شاء فعل. القصه ديالنا غادي تسالي هنايا، وتنتمنى تكونوا فهمتوا العبره من هذه القصه هذه. وتنطلب منكم انكم تشجعوني وتفاعلوا مع القصه وتعطيوني رايكم، وغنضرب لكم موعد ان شاء الله مع قصه اخرى باذن الله. ما تنسوش ليا اللايكات اللي كتنسوهم، وما تنسوش اللي اول مره كيدخل القناه يشترك، يضغط على الجرس باش يوصلوا دائما الجديد ديال سميره بنت الشعب. وكنقول لكم الى اللقاء، كنبغيكم بزاف.